الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته كنز الكرم شاتي الشجر نطق الحجر سوق القمر بإشارته شاتي الشجر حجر شق القمر بإشارته الله جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا في حضرته الله محمدنا هو سيدنا فالإست لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا